السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عندي لكم هنا وصفه اللي سهلة البنات، بالدنجال، كتجي في المذاق رائع. البنات، غندوزو مباشرة نقطعوا الدنجال. من بعد البنات ما نقيناهم، غندوزو مباشرة باش نقطعوه. صافي البنات، من بعد ما قطعناهم هكا كيف ما شفتوا معايا البنات هنا، من بعد ما قطعنا على شكل اصابع، من بعد البنات نحطوها في شي اناء ونكبوا عليها الماء ونزيدوا عليها شوية د الملح ونخليه واحد 10 دقائق. غندوزو هنا عندنا اناء نحط فيه 3 المعالق ديال الطحين، الملح، عندنا هنا البزار، عندنا الكمون، كاين التحميره، وكاين القزبر حبوب، وعندي شوية ديال الخميره ديال الحلويات، شوية البنات، واحد نص راس المعلقة. عندنا الماء. صافي نخلطو هادشي مزيان، كيولي هذا هو القوام ديالو. صافي كنخليوه يرتاح واحد شوية وندوزو نخدمو به. كيف ما شفتوا معنا هنا البنات، من بعد ما سقطنا داك الدنجال مزيان، غندوزو مباشرة نحطوه في داك الخليط اللي صايبنا. كيف ما شفتوا معايا البنات هنا الدنجال راه درناه مزيان، داك الخليط اللي كان عندنا في هذه الحالة راه داير المقله حاطين فيها الزيت كتسخن. كيف ما شفتوا معايا البنات، ضروري هنا في هذه الحالة نسيو الزيت نفورو سخونة مزيان ولا ما سخوناش. صافي من بعد مباشرة غندوز نحط داك الدنجال ديالنا. شوفوا معايا البنات، من بعد ما حطينا داك الدنجال كامل غنخليوه حتى يتقلى لينا مزيان. البنات هاد الوصفة راه كتجي بنينه بزاف، نتمنى البنات تجربوا هاد الدنجال، راه كيجي خطير. عاد تقولوا لي مقلي، البنات مقلي، ولكن المذاق راه مختلف، كيجي زوين بزاف. كنتمنى تجربوا هاد الوصفة البنات، ونتمنى ما تبخلوش عليا ب les likes البنات وتفعلوا الجرس الا عجبكم الوصفات ديالي. صافي البنات كنبقاو كل شوية نحركوهم حتى كيحمروا لينا مزيان، عاد كنحيدوهم. وهنا البنات كنكونوا وصلنا للشكل النهائي. شوفوا كيفاش كيجيو البنات مقرمشين، شوفوا المذاق رائع البنات. شوف كيجيو بنان بزاف البنات، لا في الشكل ولا في المذاق. وهنا البنات نقول لكم السلام عليكم في حلقة جديدة ان شاء الله، ومع السلامة.